ها صوب دروك، ها صوب وحدة زوج، rapide، صوب صوب. زيد وحدة، زيد دور، شوف منا ومنا، دور شحال عندك، دور، شوف منا. شت الطريق هادي دروكا، ها؟ شوف من هي شوية خلاف، ها صوب ال volant، رجع شوية لهي. زيد شوف من هي، هبط شوية l'embrayage، مشي بلا عقل خلاص. قلت لك عندك espace باش تدور منا، حبس ودور. شوية ما نزربوش. C'est bon تكفيك هادي باش تدور؟ Ça va نحبسو. عاود régler شوية المري هذا باش نشوف انا، خرجوه شوية، خليه هكذا معليش. تشوفش مع يدك بزاف، ما تشوفش مع يدك. ذاك اصبر قبل ما تدور حتى نشوفو فين راح ندورو. ذاك اصبر، شوف اصبر، اصبر. ماشي كلش كلش، mais presque. شوف راهو شوية، parce que كان ندور، شوف كي تشوف ال coin هذا اللي هنا، شوف التروطوار هذا اللي مع شتك، لازمك t'éviter ما تقيسوش. هيا نبداو نرجعو بشوية. دابا هات شوية هنا، حكمنا droite نتاعك شوية. بغات بالك الطريق كيف الرمي، لازم تحكمنا droite تاعك. droite droite. هات شوية هنا، هات toucher شوية ال frein وخليها تخرج بالعقل. هاي croiser يدك يدور، croiser يدك بالعقل، بدل يدك، voilà. هز l'embrayage كامل هذاك درك وراه. هز شوية عرجك، هز شوية عرجك وخدم بشوية. هات هات هنا، زيد زيد. رجع لعندك، حكمني دوكا الوسط شوية، ما نحكموش المسلك هذا أصلا شوية كيما هذه الطوموبيل البيضاء تبع موراها، parce que حنا لكم ندورو à gauche، clignotant à gauche. هز شوية رجلك، toucher شوية ال frein، عطلك ال frein، خليه تخرج شوية، خليه تخرج، خليه تخرج، خليه تروح مادام ما كانش تاع هنا، خليه تخرج شوية لها، خليه تمشي، خليه تمشي الطوموبيل، خليه تمشي. يا هات هنا شوية، هات دور لعندك، دور وروح بالعقل، دور، شوف في المراية من هنا وشوف منا، بدا رجع شوية، خليه تقعد هنا معليش يا خا حتى تعدل روحك وتشوف واش كاين موراك، زيد شي ندير deuxième وانت تولي واش كاين موراك، deuxième. هز l'embrayage بالعقل ورا، شوف واش كاين منا واش ما كاينش، ورجع بالعقل la droite تاعك. إلا ما كان والو روح بالعقل، يجي لاهي بالشوية تدريجيا، ها روح بالشوية la droite، نقص شوية يداك شوية معدولين على ال volant، نقص نحي ال clignotant هذاك. حنا نروحو tout droit ياك، نروحو حتى لجهة الطاهر هكذا. نقص شوية، نقص الأولوية اليسار، نقص embrayer مليح، نقص نقص هادو عندي ولا ولا première، وروح بالعقل. هيا روح avancer دروكا بشوية، هاد شوية هنا عطلت شوية، كي يفوت la vitesse كتشوف معاها وتثبت هنايا معاها بالعقل بالعقل بالعقل. هاد شوية هنا، هاد هنا شوية، هاد نروح لها مور الطوموبيل شوية البيضاء، deuxième وقعد في droite تاعك، deuxième. Troisième. تشوش مع يدك، تشوش مع يدك. شوية بلاك بلاك شوية. شوية لازم ديما نخليو مسافة الأمان بيننا وبين السيارات اللي أمامنا. مرة على مرة شوف هنا واش كاين واش ما كاينش، نقص شوية. نقص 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 ال barrage، on sait jamais يكون تحبس. هيا راه. طلع شوية يدك. شوية عندنا إشارة ممنوع تجاوز السرعة 50. شوية برك شوية. كيما دروك هنا نقدرو نديرو quatrième ونحافظو parce que طلعنا شوية في الريجيم، نقدرو نديرو quatrième يعاود يهبط لي داك شوية توليه من هنا، توليه اللي يخرجوا معنا هنايا. هادي البلاصة شفع عليها ديما روح بالعقل هنايا، كاين المعهد هذا هنايا كيقطعو بزاف، حتى نفوتو من la partie هادي باش نزيدو شوية، زيد شوية برك ودير quatrième. Ça va quatrième بلا ما نعدي، عندنا إشارة من تجاوز السرعة 80. ال tableau de bord هذا ما نشوفوش معاه بزاف، يعني عيننا نخليهم beaucoup plus للطريق، mais لازم vérifier شحال السرعة اللي رانا ماشيين بها على حساب الطريق. شوية ما زربش العقل. بالعقل شوية برك، بشوية هز شوية رجل. Parce que السرعة اللي كنت انت ماشية بها رايحة توصل به يا تفريني، تسمى رايحة تفريني يا دوبلي، donc لازمك نفيري كيما دوكا انا فيريفيو من قبل ما كان والو ندوبليوه clignotant، نشوفوا المرآة الداخلية والجانبية ونخرجوا بالعقل، نزيدو شوية في السرعة حنا خارجين بعدا، نزيدو شوية في السرعة. باش تعاود تولي clignotant نشوفوه المرآة الداخلية والجانبية والزاوية الميتة، ندورو شوية راسنا هكذا، دور شوية راسك لهي الجهة هذه. Voilà نحي clignotant هذاك بالعقل دوكا على l'accélérateur شوية. Donc قبل ما نوصل للمركبة هذيك ما نقعدوش ناكسيليريو برك غافلين حتى نوصلوا ليها ومن بعد نقولوا est-ce que نفريني ولا نخرجوا. وحنا ماشيين ونقربوا ليها بشوية، نحاولوا نتخذوا قرارات مسبقة هاد شوية، يعني نخمو واش راح يصرا في الثواني اللي جايين، est-ce que رايح ندوبلي فارغة الطريق مورايا وما عنديش اي حاجة ولا تمنعني باش نتجاوزو، ولا ما نقدرش ندوبلي وراح تحتم عليا نفريني. ما كاين لا نزرب نلصق فيه ومن بعد نولي نفريني ونديغرادي كي تكون في طريق كيما هادي حاول تحكم الوسط نتاع المسلك تاعك ولا زيري شي la droite، المهم ما نجبدوش la gauche parce que les camions هادو قادر يشوفك قادر ما يشوفكش. كيما دروكا داخلين المسافة هادي اللي قدامنا، علاش حتى لو كان نحبو ندوبليو وفي هذه المسافة نزيدو la vitesse تاعنا نلونسيو الطوموبيل.